السلام عليكم ومرحبا بكم. كنت كنفكر شنو التوتوريال غادي ندير، وقعدت لقيتي واحد صاحبي عيط ليا قال لي راه واحد السين من ديك الطومبليت ديك استعملها واحد خينا. وانا نقول هذه هي السين صراحه الله، هذه اللي غادي نخدم عليها نيت وندير لها توتوريال. انا نوريكم السين ديال الاول ونوريكم من بعد شنو انتوكا لعبت عليها باسكو شي عامين هادو اللي باش صاوبتها، دونك عاود بدلت شويه الديزاين. نوريكم السين. السين هي هذه كاينه في هذا الباك هذا. ندير واحد الاطلاله خفيفه. دوزو هادشي. السين هي هادي، هي غتجي مورا هادي. دونك فيها واحد الانيماسيون ديال الشيب، انيماسيون ديال التكست، كولور. المهم فيها شحال من لعيبه زوينه هنايا بارابور اصلا داكشي كنت بارطاجيت معكم المره اللي فاتت. دونك غادي انيميو هادي، غادي نمشيو للافكت. فوالا دونك باسكو شحال هادي ما صاوبتها، حاولت نصاوبها من جديد. نعم عاد من جديد. دونك درت لها طريقه اخرى شي شويه، زدنا عليها شي شويه ديال الفوليوم، واحد الشادو. المهم حتى هاد سميتو هاد الباترن بدلتو. دونك غنصاوبو حنا هادي. دونك نوريكم بلوز او موان كيفاش غادي تبان. فوالا فوالا هي دايره بحال هكا. عندنا واحد الحركه ديال الباك جراوند اخرى ما كاينش فيها حركه، كاين واحد الفوليوم. دونك هادي اللي غادي نصاوبو ان شاء الله. نبداو. غادي نخويو الكاش. الوغ اللي يلاه نسميوها نيو ايرا. عهد جديد، هي نيت نيو ايرا جوج. يلاه غيبدا معانا وما عرفتش، كاين واحد السلسله كتشرح افتر افكتس. كيف ما قلت الناس اللي يلاه غادي ما تعرفوش لوجيسيال بغاو يتعلموا، راه درت واحد السلسله ديجا هنايا سميتها الشامل المفيد في الافتر افكت العنيد، كنشرح فيها اللوجيسيال دو ا زاد. فهمتيني شويه من كلشي. تقدر تبدا بها هي الاولى وتتعلم شويه ابخي تبع. قلنا غنبداو بنصاوبو هادي. اول حاجه غادي نصاوبو الباك جراوند بي جي، نسميو باك جراوند. حنا عندنا صفر هنايا، دونك ها هو نديرو صفر. هذا كان هذا كاين 100% صفر، كان بلوطو فيه بحال شي واحد اش كيتسمى واحد الرمب، واحد الباك جراوند، واحد ديغرادي. دونك رمب هذا تختار اي لون بغيتي. فهمتيني حنا هاد الساعه تنخدمو المهم نخدمو هاد الالوان بحال هكا، نديرو شي لون هنا راديال. هذا هنا، هذا نديرو هنا. بيان سور هذا هنا كتيبان هنايا. دونك سي با من بعد المهم هادشي حتى من بعد نقدرو نضيفيوه. دونك هذا هو الباك جراوند ديالنا. مورا عندنا واحد المربع. هذا اللي كيتعلم بحال هكا، تيبدا في الاول بحال هكا، كيتعلم بحال هكا. دونك غادي نرسموه اللي هو شيب. دونك انا غندير هاد القليل هنايا، ماشي بان ليا شنو ندير هنا. وندير هذا حتى هو صراحه، حتى هو باش نشوف هذا الوسط. كنجيو غادي نرسمو هنا بحال هاك. فوالا دونك هنا جينا في الوسط. هنا عندنا كحل، حنا بغينا يكون بيض و غنديرو هاد الساعه كحل. المهم هاد الالوان هادشي حتى من بعد نبدلوه ماشي مشكل. ها هو هذا، ها هو درنا هنايا كيفاش كيتانيما. وانه في الاول كاين كيتحل هكا وكيدور كيرجع للور. دونك غادي نسميوه سكوير. سكوير ما عرفتش تكتب، المهم خليه بحال هكا سكوير ريكتونغل. نجيو لهنا ندير ليه هكا السايز ديالو. إلا صغر هكا تيصغر كامل، حنا شي صغار كامل، حنا صغار غير لا غير صغار غير شي غير من هنايا. دونك نجيو نديرو صفر. دونك ها هو صفر. الأول تيكون تيبان، بغينا تيبان في الأول. دونك نرجعو واحد شي شوية الفريم، واحد
كنشطب كاع كثيرة وندير هذا تا هو صافي. في الأول كيتحل، في الأول تحل عاد كيدير من طون راه تيكون العقلتو تيكون ضايع. دونك غادي نجيو نركبو شيفت ار، هذا هنا ار غيعطينا روتاسيون، ولا نوركو على شيفت على او غيعطينا ديال الانيمي. دونك شيفت ار غتبان هادي حتى هي هنا. دونك هنا فينالمون غتكون هنايا روتاسيون قادة، وحنا بغينا يكون عندو ضايع تسيدها بحال هكا صوص بحال هكا وكيدور كيدور. نجيبو لهنا يعني تبدا هادشي من الأول بحال هكا. ابخي غادي نقادو ليه نحطو انيماسيون سموث من بعد. غادي نديرو التكست. هاد التكست هذا واحد جديد. انا ما غاديش نزيد نطبي التكست هنا، نزيد غير هاد التكست اللي مكتوب هنايا في اللي غادي نكتب فيه. دونك كوبي نيت نجيب التكست كيفما واحد جديد. التكست هنا هو هنا 100%. الوغ استعملت هنايا جانا دي بولد 75. دابا نعطيكم بلي انا ملي تيشارجيو هاد الفونت زوينه جميله جدا هاد الفونت. الوغ الانيماسيون ديالتها كيفاش دايره كتكون هدا كتبان وكتوسع بحال هكا. كيفاش هادي كي نديرو ليها كيما درنا نهضرو على الانيماسيون ديال التكست. نجيو لهنايا تكست هنايا انيميت تراكين. تراكين لا تيتوبان تيوسع تيعرض. بون حنا مالوغوزمون بالعربية ميمكنش نديرو هاد القضية ولكن زوينة. دونك حنا غادي نجمعوهم نديرو شوية بحال هكا زوينين هاد الحروف هكا. فوالا دونك غادي تكون في الأول هكا وابخي غادي تولي نورمال توسع فريمون هكا. هذا التكست الأولى. التكست الثانية يلتحق بقطار النون والوفرة. هذا هو التكست الثاني. داكشي غادي نديرو ليه عاوتاني بحال هكا. فوالا مزيان تيجي داكشي لاصق. شي هنا نونس هاد العبارات راه مقادينش ماشي بحال ولكن المهم يعني ميزان كبر صغر كي بغيتي داكشي كتكون نتا وكانتك. هذا هادشي بحال هكا هكا. نشوف هادشي مقاد الاخوان اللي كيعجبهم داكشي يكون مقاد لاصق سينو كيكعاو. دونك ندير بحال هكا. هذا صوص يعني نستعمل ادوات دقيقه كلافي. فوالا دونك ها هو الحال. دابا غادي خصنا انيميو هذا كيفاش كيتافيش. هذا ستوتوبان كيجي طق كيبدا شويه حنين كيهبط من واحد الماسك. لا كيهبط من واحد الماسك. كنديرو هاد الماسك. الوغ الماسك هذا بون جينيرالمون راه كنبداو بالغرافيزم تنقادو هو الاول عاد كنانيميو. مي انا كنبدا بالانيماسيون. علاش؟ باسكو فاش كتزيد الزفي وداكشي كامل كيتقاد. حنا ما بيناش يتقاد، بينا نبقاو خدامين خفاف بحال حتى الدراري تيكون يلاه كيتعلموا ماشي كلشي عنده بيسي مزيان. وخصنا نخدمو دي فاسون انتيليجونت بلا ماشين ديالنا فهمتيني. ماشي تخدم تحاول توبتيميزي شنو عندك في البروسيسور شنو عندك في الماشين باش تعرف تخدم خفيف. المهم تخدم خفيف وكيما القاعده نقدروا نخدموا كاع فون نخدموا لي كورتر. اصلا حنا ما نخفاو رشاقه ديما نبروجيو هادشي نخويوه كيما القاعده. دونك حنا هنا مزيان. دابا نعملو هاد التكست. دونك هادشي نسدو بعدا باش منقيسوش. نجيو لهنا. هذا وين يطلع من واحد الماسك. نقدروا نديرو ماسك باش كيعجبنا نديرو واحد اللعيبه اخرى. غادي نقدروا نديرو حنا ماسك وسط منو غنديرو ليه ماسك. كندير ليه بحال هكا شفتو هكا الماسك هذا. لا انينا بالبوزيسيون تيطلع مع الماسك. دونك نو علاش ما يطلع مع الماسك. يطلع هو وسط الماسك. كيفاش غادي نانيميو؟ غادي نانيميو من البوزيسيون. نقدروا نانيميو ما يسمى بالانكر بوينت اللي هي هادي، ولكن حتى هنا كيتحرك معايا. دونك سي با انتريسون. كندير ليها كاينه واحد الانكر بوينت اخرى هنايا. نجيو الشباب نجيو لهنا
وغادي نديرو واحد اللعيبة شوف انتر بوينت هنايا صعب ملي كيتأنيمي هنا نجيو لهنا خصنا نعطيو سيليكتور هي الانتر بوينت درناها هزناها وهنا نديرو سيليكتور ونديرو ويكلي بون هذا راه انيميو حتى بالبوزيسيون هاد البوزيسيون اللي هنايا مي انت شفتو البال نتوما شتي هادشي طلع لي انيما شوف البلان هنا انيميا هي هادشي اللي غنديرو ولكن نزيدو واحد اللعيبه باش يبان شي حنين سموت وكاو هذا بان حنا بينا يبان حنا تا هو مرافق شي سالي دونك في وسط 2 سكوند دونك غادي نهبط صاحبنا لتحت بلوطو غادي ننزل هو ويبني وي نسيت واحد القضيه هاد الماسك هذا ها هو بان لينا هنايا وغادي نديرو ليه سبستراك فوالا هادشي اللي بغينا حنا هنا نسيت هاد اللعيبه هادي باسكو منسيتهاش دونك حنا غادي ننزل صاحبنا هنايا تكست الانيميتور ديالنا دونك هنايا كيبان دونك دو نرجعو لواحد مثلا هو صراحه طلع لكم ديكالي شويه على هذا غادي نرجع دونك هنا هادشي وانا مزيان غنديرو ويكلي هنايا الحروف ماشي حروفنا الكلمات دونك وات ديجا مزيان هكا فوالا غادي نقصو منها بزاف دونك شويه هادي ندير لها زيرو على العموم الشباب هنايا فريمون كتبقى كتلعب انت اللي عجبك كتلعب لعب تطيح في الفيل اللي بغيتي فوالا دونك هنا عطانا واحد الفيلمات ندير بحال هكا كيا تيو ابخي ويديو باغ سكوند نقدرو نديرو ليه شوف واش عطاتنا نبقى تلعب فيش نديرو 0.5 مثلا كتشوف واش نسلك نتا كي جاك هادشي مثلا نكبرو هادي شويه عاوتاني ونجيب بيه هنايا نجيو لهنا باش نشوفو هنا الانيماسيون بوحدها مثلا جو سي با غتلعب في هادشي كيما يجي صافي هادشي نكسب حنا هادشي كاع ماشي ساهل تبقى تلعب كيما تطيح في شي زوينه دونك مزيان دونك حنا لقينا هادي هكا ولكن انت ما كيبداش بحال هكا عطينا المال كيجي لهنا كيتحل بحال الماسك كيحل كيبان لنا هنا عاد هذا كيبان دونك هنا خصنا ماسك اللي كيحل لنا هذا ما نمشيوش بعيد هاد السكوار ديالنا هو اللي نلبسو الماسك ها هو هذا هنايا هاد كيبان دونك غادي نديرو هذا نحطو الماسك سواء نكبرو ندوبليكيو ونخدمو عليه مي انا تنقول نقدروا نبدلو شي حاجه في هذا شي نقدروا نبدلو الشكل ديالو ولا شي حاجه ما تعرف دونك اش غنديرو ليه بري كومب هاكا عادي وندوبليكيوه ونحطو فوق العادي الجديد تولي هذا ماسك بون داكشي شفتو في الطوبيت ما ديرش بحال هكا حيت انا مصاوبو ديال فاصون ديفيرونت ديال فاصون باش تقدر تموديفيه كلشي مي هذا سي ديفيرون هذا توتوريال دونك حتى عطي فاصون باش تقدر تيكون فيه ساهل زعما تموديفي التكست وتبدل فيه كلشي وتقدر تستعملو في البروب مي هذا فاصون باش مصاوب مختلفه دونك غادي العيد الجديد نديرو الالفابات دونك لا عطيتو البال على عكس بلوطو غنديرو هادي هكا ها هو تحلات هادشي اللي كيبان زين هادي بلاش تبان حتى لهنا نقدر ندير لها ماسك محتاجينش هي تحتاج تبان هادي التيبه الاخرى بلوز او ولا عندنا داكشي اللي بغينا ولكن خاصنا دابا واحد الحاجه هو انه خاصنا الانيماسيون تكون سموت حيت دابا هاد الساعه هادشي كيتانيما ماشي سموت اول حاجه نسموتي هادشي اللي هنايا الشباب هادشي راه كاين هنا اللي واحد المشي كيتحرك حدايا هنايا اللي قلق نديرو ليه اف ان
هي طن نقول لكم هاد الكادر غادي نتهلاو شويه في هادشي باش يبان سموت حنين. الوغ اللي ما خرجليش بعدا هادشي انا هو الجرافت سبيد هنا كدير سبيد باش تيبان لك مزيان. شو انيمالي كيما القاعده انت وكانتك انت اللي كتعرف شنو هو اللي يصلح لك انا كيفاش بغيتي هادشي. ما كاينش شي قاعده ديال حتى هاد الانيماسيون اللي كنديرو ماشي كنيميتيو هذا ناتور ولا شي حاجه كاين انت وكانتك كي بغيتيها تبان لك وصافي كتبان لي مزيانه. دونك داكور نجيو حتى لهاد الجديد حتى هو نبدو ليه اللعيبه. دونك كما قلنا الوغ اف9 ولا كتجي لهنا مثلا وغدير ايز هايدا كاين بيان سور دي سكريبت اللي كيديروا هادشي اوتوماتيكمون. جيماجين الناس اللي يلاه كيتعلموا هاد النيفو هذا خصكم تعلموا ديروا هادشي بيديكم هو الاول. عاد ديك الساعه دير السكريبت اللي يعجبك باش تعرف تموديفي كي بغيتي. المهم كطيح حساب بحال كطيب اللي كيديروا ديك الضامات كنور وداكشي ماشي بحال اللي كيصاوبوا تفزير راسهم كاع فوا حساب الاخرين. وي كتلقى النتيجه اللي كتلقاها بحال عباد الله كاملين. ما تقدرش دير شي حاجه اللي فشك ملي فاش كتعلم بوحدك ساعه تستعمل الضامات كنور والضامات اللعيبات. دابا خصك فهمتيني تعرف فاش كدير بيدك هو الاول. شي داكشي كل حين دابا شاشه دابا بحال بلوز او موان لانيماسيون ديالنا هاكا درناها هي صاوبناها. هادو جديد التحق باطار النور والوفره ديال كاين القاعده غادي ندخلو الكاش لي بون زابيتود كونط اون ان اورديناتور كي ني با بويسون